السلام عليكم. غادي نرجع باش نكمل لكم الشرح ديال اونتيغون. اول حاجه غادي نرجعو نشوفوها من بعد ما شفنا التقديم ديال اونتيغون. دابا غادي نرجع باش نديطايي بعد الكلمات اولا بعد لي تيرم اللي خاصنا نعرفوهم في اونتيغون، وماشي غير في اونتيغون، غنصيبوهم حتى كذلك في فيكتور هيغو في لا بوîte à merveilles. أول حاجة هنايا قلنا en avant on a vu l'analyse qui concerne la description physique et morale des personnages suivants. شلنا ديجا في الدرس اللي سبق، شلنا الوصف الفيزيقي، يعني الهيئة ديال الشكل أو الهيئة ديال الأشخاص، وكذلك الطبيعة ديال التفكير ديال الأشخاص ديال أنتيغون، كريون وإسماعيل. دابا غادي نشوفو لو جارغون. لو جارغون هو عبارة عن الغوص او الكلام اللي مستعمل في هاد المسرحية التراجيدية، وغادي نشوفو كذلك الفرق ما بين لا بيرسون و لو بيرسوناج. غادي نبدا باول حاجه اللي هو لو جارغون. ملي كنقولوا لو جارغون اش كيعني كلمه لو جارغون؟ لا بروميير كيسيون كون دو بوزي اي، اول حاجه او اول سؤال كي خصنا نطرحوه، اشنا هو لو جارغون؟ يعني اشنا هو المعنى ديالو؟ Le jargon est un nom masculin، هو اسم مذكر اللي كيعني لنا ان فوكابولير، يعني واحد الحقل الدلالي، يعني واحد الغوص بالدارجه ديالنا، ولا ان روجيستر لينغويستيك. ما معنى ان روجيستر لينغويستيك؟ كنعرفوا ان في اللغات كاين واحد الاختلاف، كذلك حتى في اللغه في حد ذاتها كاين اختلاف. مثلا الا جينا للعربيه كنهضروا على كاين الدارجه وكاين لغه الضاد اللي كتسموها بلغه القران. في الفرنسيه كذلك كاينين ثلاثه انواع ديال لي روجيستر دو لونغ بريسي دون ان دومين ديتيرميني، لان في لو روجيستر ولا لو فوكابولير ولا حتى لو جارغون في اي لغه كيختلف من دومين او لا من واحد الجهه لجهه اخرى. مثلا يعني كيختلف، مثلا هضرنا في الطب عندها واحد القاموس خاص بها، هضرنا على الادب الفرنسي عنده قاموس خاص به، هضرنا على القانون كنهضروا على غوص خاص او واحد لغه خاصه. هذا هو ما يسمى بلو روجيستر لينغويستيك. D'autre part, من جهة أخرى، le jargon est le niveau linguistique utilisé en communication، يعني هو واحد المستوى لغوي اللي تستعمل في الحوار. ونضيف كذلك en ajoutant que dans la langue française existe 3 types de langues ou 3 types de registres linguistiques qui sont comme suit. في اللغة الفرنسية كاين عندنا ثلاثة أجزاء أو ثلاثة نيفوات ديال لو ريجستر لينغويستيك. أول واحد غنشوفوه سي لا لونغ فولغار. لا لونغ فولغار هي اللغة الشعبية. مثلا بحال عند المغاربة حنا عندنا الدارجة. الدارجة هي لا لونغ فولغار ديالنا، ولا لونغ فولغار الا بغينا نشرحوها بدقه هي ديك ملي كنقولوا كنهضروا بواحد اللغه اللي متداوله مع بعضياتنا في اي حاجه. La langue vulgaire, la langue vulgaire est une langue qui s'utilise par la partie inférieure du peuple، يعني هي اللغه اللي كتستعمل من الطبقه ديال الشعب اللي كتكون من ادنى طبقات ديال الشعب، يعني ما بين ولاد الشعب مع بعضياتهم، ما بين مثلا الدري وصاحبو، ما بين الدريات مع بعضياتهم الى اخره. سيتادير يعني cette langue، هاد اللغه هادي cette langue s'utilise entre les gens normaux، يعني الناس العاديين، comme moi et mon ami، بحالي انا والصديق ديالي، toi et ton ami، انت والصديق ديالك ولا انت والصديقه ديالك. les âgés entre eux، حتى كذلك الكبار عندهم غوص بيناتهم، الأصدقاء بيناتهم وإلى آخره. هذا هو ما يسمى بلا لونغ فولغار. ولهذا الغرض et pour cette raison-ci on l'appelle la langue vulgaire car elle aussi elle peut contenir des mauvais mots. بخاطر تقدر هاد ماشي ملي تكون كنهضر مع صديق ديالي ولا دري مع بعضياتها تيقدروا ربما يخسروا الهضره مع بعضياتهم ولا هذه. هذا هي لا لونغ فولغار. تاني حاجه لا لونغ كورونت او لا لونغ فاميليير، يعني هي الحاجه اللي كتستعمل ما بين العائله، مثلا ما بين البو والام ديالو، ما بين عفوا الابن والام ديالو ولا الابن والاب ديالو، ما بين العائلات المهم شي واحد اللي تيكون كبر منا. هنايا كنستعملوا معاه واحد الغوص خاص. est une langue habituelle، هي عاديه، لغه معتاده، qui s'utilise entre la famille، entre eux petits et grands، ما بين الدراري الصغار والكبار،
même qu'avec des personnes qu'on ne connaisse pas. وكذلك كنقدروا نستعملوا هاد لا لونغ فاميليير حتى مع الناس اللي ما كنعرفوهمش بزاف. اخر حاجه كتبقى عندنا هي لا لونغ سوتوني. هاد لا لونغ سوتوني هي اللغه الراقيه، يعني هادو كيستعملوها مثلا في الاداره، الناس اللي هما بورجوازيين من طبقات عاليه في الاداره. مثلا كاين واحد مثلا كمواطن بغى يتوجه للوزير او بغى يتوجه لواحد الرئيس او بغى يتوجه، كيستعمل معاه واحد الغوص خاص او واحد الكلام خاص. كما هادشي اللي شرحته هي est une langue qui s'utilise entre les administrations, aussi entre les bourgeois et les personnes soutenues، يعني الاشخاص اللي عندها واحد القيمه في المجتمع او عندها واحد المكانه في المجتمع. هذا هو لي ريجستر لينغويستيك، هذا هو الشرح ديال لي ريجستر لينغويستيك. voir هي بالاضافه. on va voir les différences entre le mot، يعني غنشوفوا الاختلاف ما بين الكلمتين اللي هي une personne و un personnage. هاد الكلمات كنصيبوهم دابا في التحليل الادبي كاينين بزاف. هنا خصنا نعرفوا نفرقوا ما بين الشخص والشخصيه. une personne هو الشخص و un personnage هو الشخصيه. avant قبل de parler قبل ما نتكلموا sur la différence entre les deux termes، يعني قبل ما نتكلموا على الاختلاف ما بين الكلمات بجوج او العبارات بجوج، il faut les expliquer، خصنا نشرحوهم. voici les explications، هذه هي الشروحات. اشنا هو la personne est un nom féminin qui comprend la personne en soi-même، يعني قلنا الشخص هو واحد شخص في حد ذاته، يعني مثلا تنقول انا راه هو انا في حد ذاتي، انا ك اكس، comme moi toi lui etc، يعني كما كان نوع. اما بالنسبه للبيرسوناج c'est la personne qui joue le rôle d'une personne، يعني الشخصيه هي كتلعب الدور ديال واحد الشخص. اكثر دقه يعني plus précisément le personnage est une imitation de la personne، يعني هاد الشخصيه ما هي الا تقليد. imitation يعني تقليد ديال الشخص. Pour bien faire éclaircir les choses, je vais vous donner un exemple explicatif et détaillé. يعني باش نشرح لكم هاد الشيء اكثر دقه نعطيكم واحد المثال اللي غيسهل علينا الفهم ديال هاد لي تيرم بجوج. chacun de nous، يعني كل واحد فينا avant de sortir il constate، قبل ما تيخرج il voit son visage dans le miroir، يعني اي واحد قبل ما كيخرج كيشوف وجهه في المرايه، كما كنقولوا كيتبوقس كيتقاد الى اخره، كيدريه بحال بحال. il se voit s'il est parfait ou non، كيشوف راسو واش مقاد ما مقادش. c'est-à-dire il voit s'il est bien habillé et bien peigné ou coiffé، يعني peigné هي واش ماشط مزيان مقاد الى اخره. tout ceci هادشي كامل montre que ce garçon va se changer d'une personne à un personnage، يعني هذاك الشخص او داك كيدريه انهم اللي كيقعدوا ويتقادوا وكذا وهذه، يعني كيحاول باش يبين للناس على انه واحد الشخص اخر، لانه في الدار ماشي هو كما كيكون برا. مثلا نقدروا نصيبوا الدرب اللي غيكون في الدار تيلبس عكايط ما كيكون عادي كياخذ راحته في الدار، ملي كيبغي يخرج حاجه اخرى، ها الريحه ها المشيط ها الجال الى اخره. الدريه كذلك تقدر تجيبها في الدار كتصيبها بحوايج الخدمه، يعني طابليه يديها مسخين راسها ما مشوطش مشعكه الى اخره، ولكن ملي كتبغي تخرج كتبان وحده اخرى. هذا هو الفرق ما بين الشخص والشخصيه، يعني حنا بحد ذاتنا راه حنا اشخاص وفي حد او ميم طون كنلعبوا دور ديال الشخصيات. في كلمه واحده il fait tout ceci pour attirer les filles et vice versa، يعني اغلبيه الدراري اللي كيديروا هذا النوع هذا غير باش يثيروا النظرات ديال الدريات اولا باش يعجبوا الاخرين. فوالا هكذا. واخيرا دابا vous avez les explications des deux termes، حنا حصلنا على الشرح ديال هاد العبارتين بجوج. on va chercher la différence entre، دابا خصنا نقلبوا على الاختلاف ما بين العبارتين. voici la différence entre le e، شنو هي الاختلاف ما بين هاد الجوج. la personne est celui qui est dans sa situation normale، الشخص العادي او الشخص هو ملي تكون في الحاله ديالو الطبيعيه. par contre بالعكس le personnage quand il commence à faire des choses ou des gestes ailleurs de sa vraie personnalité، يعني الشخصيه هي ملي ما كيبقاش كشخص كيعود يدير شي حوايج اللي كتبين على انه شخصيه ماشي شخص، يعني كيتقمص الشخصيه ديال واحد الواحد. il commence à jouer un rôle، هنا كيبدا يلعب بدور. واخيرا
كنتمنى ان هذا الشيء تكونوا فهمتوا ما معنى شنو هو لو ريجستر لانغويستيك، وكذلك الاختلاف ما بين الكلمتين اللي هما لو بيرسوناج اي لا بيرسونا. كنشكركم بزاف على الاستماع ديالكم الى، وكذلك ما تنساوش انكم تزورونا على تخلونا الكومونتير وتزورونا على هذا السيت هذا، وتخلونا لي كومونتير ديالكم. الى الحلقه القادمه.